درتوا انتم سميتوا الاعفاءات الجمركيه من بعض السيارات الكهربائيه. احنا عندنا كهرباء في الجزائر باش نقدروا نمشوا السيارات الكهربائيه؟ هاي ما كانش منها. احنا على بالكم بالطبيعه نتاعنا، الطريق ما كانش، انتم تعرفوها باللي الطريق ما كانش. على الاقل اعطونا باش حنايا نستفيدوا نجيبوا سيارات من الخارج، نسرق ولا واش ندير، نجيب سياره من الخارج، على الاقل نستفيد من الجمركه تاعها. انا الجمركه، تويوتا تقول لي جمركه 150%، سياره كهربائيه zéro zéro. لا، احنا l'essence des fois تروح la station ما تلقاش، السيرغاز ما نسمعوش به كل، المازوت ما كانش. مالا يا ودي انتم راهو عندكم الشعب، وهذا الشعب تحتاجوه في يوم من الايامات، خاصه في الانتخابات. على الاقل لبوا لنا رغباتنا الصغار. هذه تكزيزوا علينا هذه قسيمه السيارات، احنا كاش ما عندنا طريق باش تكزيزي عليا قسيمه السياره؟ انا والله راني نايب، ولا قسم بالله ما نديرها، من دام عندي كارت نايب راني نمشي. بصح الزوالي كي تطلب عليه قسيمه السيارات منين يخلصها لك؟ هو الطريق معاه. وكاين هنا في ال port، سيد الوزير، في ال port راهي وين كراس تاع الناس الزواليه راهم في ال port مطايشين. ثم زوج حاجات سيزيها اعطيها لي. علاه تقعد تستنى ولازم قرار من عند وزير الطاقه، وزير الماليه، وزير مش عارف شكون؟ وزير زوز كلمات قالها الكروسه ما عندكش الحق، سيزيه sur place وخرجها تروح تبيع في الاخر، ولا اعطيه سيارته. وقال يا ودي هاي وين الغرامه. كان واحد الساعه والله هكا بغيت نجيب لك المشاريع المجمده، ولكني لقيت روحي انا واش رانا نديروا في المسرحيه هنا، نجو نتكلموا قدام السيده الوزراء، ولكني والله ما هو سامع بينا. انتم الميزانيه خططتوها وخدمتوها، مجرد احنا نتكلموا قال هاد 3 ايام القانون يجبرنا انكم تسمعونا في البرلمان، لا اكثر ولا اقل. وريني حاجه قدر يغيرها النائب مع وزير. انا الوزير نطلبه يستقبلني ما يحبش يستقبلني، واش نقدر نغير انا؟ احنا رانا موجودين في الشكليات المسرحيه لانها لازم تطلب انه يكونوا فيها نواب، ولازم نواب يهضروا يقولوا للشعب يتنفس، راهم عندكم نواب يهضروا عليكم، لا اكثر ولا اقل. رايكم انتم دايرين. بما انك وصلت للاخر ديال الفيديو، خلي لنا الاراء ديالك بكل احترام، وما تنساش تدعمنا بواحد ال partage و j'aime.